كام ساعة من مصر لأمريكا، وسعر التيكت بيبقى كام في المتوسط. طبعا هو على حسب الطيران اللي انت هتاخده، وعلى حسب المطار، هتركب من مطار جي اف كي ولا من مطار نيويورك اللي في جيرسي، ولا وهتنزل مطار القاهرة ولا مطار اسكندرية، طبعا على حسب. وهتركب من انهي ولاية اصلا هنا في امريكا، يعني على حسب انهي ولاية ورايح فين. ولكن في حالتي انا بركب من مطار جي اف كي، بنزل مطار القاهرة. مطار جي اف كي اللي في نيويورك، بنزل مطار القاهرة الدولي. بياخد مني الوقت 11 ساعة. سعر التيكت بتبقى كام في المتوسط؟ هي لو التذكرة رايح جاي ذهاب وعودة، يعني برضو هي على حسب الشهر، يعني لو انت نازل في الصيف ولا نازل في الشتاء ولا نازل فين. وبتحجز امتى؟ يعني بتحجز من بدري شوية، يعني قبل ما تنزل باسبوعين ولا بشهرين ولا ب6 شهور، بتفرق. كل ما بتحجز بدري كل ما تبقى الاسعار تلحقها كويسة شوية. لكن متوسط سعر التذكرة أعتقد $1500، بتوصل أوقات ل2000. ولو أنت مستعجل وبتحجز قبلها بأسبوع، ممكن تعدي عن كده كمان. فالموضوع جميل.